السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم عمر حفظي وكيل عقاري. فكنتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بالناس على السبور، مرحبا بالجالية المغربية. الحمد لله وشكر الله ملي فتحوا لينا الفرونتيير. ف كنتواجدوا في طماريس، اذن طماريس تقريبا بين احسن ريزيدونس اللي كاين هنايا. شوفوا تبارك الله، لو كادغ لي فريمون مانيفيك. سانديك بعدا الله يعطيه الصحة. كما قلت لكم اون فوا كيكون سانديك ريزيدون كتكون ريزيدون تبارك الله نقية. شوف تبارك الله على مسبح. كما وريتكم قبيله راه كاين سال سبور، والافونتاج ديالها كتخرج من الريزيدونس كتخرج للبحر. فوالا انا خويا راه بغيت تبرع العائله، راه بغيت تمتع مع الاصدقاء. نوريكم واحد الشقه للبيع في البروميير ايطاج، ها هي هذيك انا نوري لكم دابا. ف بقاو معايا نوريكم الشقه. فانا بغيت نبدا من المسبح ونطلع معكم الشقه ان شاء الله تشوفوها. بارطاجيو الاخوان، نقدر كما قلت لكم ان شاء الله شي واحد من الاصدقاء خاصه شي ابارطامون في ريزيدونس نقيه بحال هادي على البحر، ما يلقاش بحال هاد الشقه. يا بسم الله. فكاين لاسانسور، كاين باركينغ سو سول. فضلوا نطلعوا غير في الدريجات باش متمشيش كونيكسيون. ليديز اند جنتلمان، مرحبا بكم. يا بسم الله، يا فتاح يا رزاق. الابارتمون هي هادي، ماشي مشكل. عندك هنايا لا كوموند ديال لا كليم سونطراليزي كما كتشوفوا. داكوغ، شوفوا لي شومبر. ابخي نوريكم التيراس. هنايا عندك كويزين ايكيبي بلا هوت، لا بلاك، الفور، الفران. جيب غير ساكك ودخل. Première salle de bain. Les premières chambres. والسلام. تسجيل بلاستيك بالمجان واش كيكتب لك الاسيسوار. دوزيام شومبر هي هادي، ما عندكش الفيزافي كما كتشوفوا. وعلى اليمين كتخرج في البحر ديريكت ومشمشة مزيان، يعني واخا تسدها. هنايا عندك دوش الإيطاليان. وهذا شومبر كوشي تا هو بالتيراس والدوشات ديالو. هذا فيه البينوار، عجباتني بزاف صراحة الابارتمون. عندك
التيغاز كي تشوف عندك واجهة للشارع، من بعد كتشوف غير الورد، كتشوف غير الخضورية، والواجهة اخرى كتشوف على المسبح. تقريبا الفراش باقي جديد ياك. متمتعشيش فيه كما كتشوفوا. فالريدو كان نازل، اضطرينا ان ما عرفتش كيفاش غادي نخرج التراس. مي انتما كتشوفوا الفيو كيفاش دايره. اسمح لي غادي نقص حيت فريمون عجبني التراس بزاف. يا سلام يا سلام، واعر بزاف. يعني كتحس براسك بحال في شي ريزورت ولا في شي اوتيل. قريب ان شاء الله نجي للناظور. كتعجبني واحد الريزيدونس في الناظور، مارتشيكا، هذيك واعره بزاف. ان شاء الله باغي نجي لها. نشوف لي اخويا هاد لابارطومون. انا اخويا بغيت نوريها الوليدات وبغيت نوريها الوالدين والاصدقاء. فالريزيدونس ار بلس 2 كما قلت لكم عندك صال سبور، وكتخرج لافونتاج كتخرج من الريزيدونس كتهبط للبحر. عندك ما دير بالطوموبيل، يعني تي با بيزوان كاع ديتر موتوريزي. حداك بابالو، حداك لي ريستورون، حداك كارفور، يعني حداك كلشي. هادي في طماريس، احسن ريزيدونس، احسن اقامه كاينه في طماريس بدون منازع. فدخلت لي ريزيدونس هادي احسن ريزيدونس. والسيد خدا في الطونش مليال لاك. بداو كانوا كيديروا ليفريزون، خدا من الاول من الاولين، ولكن لي ظروف فما مسخاش به، ولكن لي ظروف السفر فهو بغى يبيعها. سعدات لا ياخذ هاد لابارتمون، فريمون سعداتو. الله يدخلها ليه بالصحه والسلامه. مع كثرة عجبتني لابارتمون ونسيت المتراج شحال فيها. 36 ياك صافي. ها ضروري، هي الاولى مولاي. مرحبا صافي مرحبا. لابارتمون كما سمعتوا السيد فيها، فانا كتعرف المتراج عجبتني بزاف، عجبني بزاف لو كادر حتى نسيت المتراج. لابارتمون فيها 176 متر كاري، فيها 3 شومبر، دوبل صالون، سيجور، كويزين ايكيبي بالتيراس ديالها باش تبقى ايغي. وعندك التيراس حتى هو. فالثمن ديال لابارتمون هو 16000 درهم المتر، يعني 16000 درهم اضربها في 176. بيان سور البروجي راه كامل تباع، كلشي تباع. حنا ممكن نحاولوا ما نشدوش داكشي جديد، حيت الا شديتي شي حاجه جديده ما كتسماش بون افير، يعني الثمن تاع السوق. هذا مكان الا غياخد هذا الدار فريمون. انا بعدا ما سخيتش، والله ما سخيت نخرج من هاد الريزيدونس تبارك الله. انا باش عندك وائل اخويا. الله يحفظك، شكرا بزاف. انكم الله الاخوان، الله يعاونكم.